السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله وبفضل ولا بسبب الظروف اللي حنا فيها وبسبب انتشار وباء كورونا، يعني ما نقدرش نديبلاصاو نخرجوا لبرا باش نكتشفوا اماكن جديده. وداكشي علاش قررت ودرت واحد التجربه اللي سميتها في زمان الكورونا، غنقدم فيها محتوى تعليمي، محتوى ثقافي، غنتعرفوا على بزاف ديال الشخصيات التاريخيه، بزاف ديال الشخصيات والمغربيه، ولا بزاف ديال العلماء مسلمين ولا مغاربه، ونكتشفوا كذلك ولا نتعرفوا على احداث كانت دازت في العالم. واليوم ان شاء الله حنا في موعد باش نتعرفوا على شخصيه ظهرت في القرن 14، حطمات كل الارقام القياسيه. في هذا الفيديو ان شاء الله غنسمعوا بزاف ديال الكلمات اللي كتعبر على الارقام القياسيه، لان هذا الشيء هذا اللي غنشوفوه اليوم بزاف والله حتى بزاف، حيت ملي كنشوفو انا ملي شفتو اول مره ما صدقتش، حيت بزاف ما صدقتش في الاول، ولكن ملي شفت بزاف ديال المصادر تاكدت من المعلومات اللي جبتها. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر، لانكم يقدر تعلموا شي حوايج ولا سمعوا شي حوايج لاول مره في هذا الفيديو هذا. في هذا الفيديو ان شاء الله نتعرفوا على اغنى رجل في التاريخ. فلقب اغنى رجل في التاريخ كيحتكروا ملك افريقي مسلم سميتو منسى موسى. فمنسى موسى هو امبراطور مالي ومؤسس مدنها الكبرى، واغنى انسان حصل في تاريخ البشريه كلها. الاسم ديالو الكامل هو حاجي كانجا منسى موسى، اللي كتعتبر واحد من بين اعظم زعماء المسلمين وافريقيا خلال القرون الوسطى، وكان مشهور بحكمه العادل وبالعلم والحكمه والتدين، واستمر الحكم ديالو المالي حوالي 25 سنه. وكلمه منسى كتعني الامبراطور او ملك الملوك. وهذا السيد هذا قبل ما يولي امبراطور اصلا كان من اثرياء امبراطوريه مالي اللي جات غرب افريقيا، واللي كتضم الاراضي المعروفه حاليا بدول السنغال، بوركينا فاسو، غامبيا وغينيا ومالي والنيجر وتشاد وموريتانيا. منسى موسى تزاد سنه 1280 ميلاديه، وبدا الحكم ديالو المالي سنه 1312. خلف للامبراطور ابو بكر الثاني. كان ديك الساعات الامبراطور كتختار بطريقه التعيين وماشي بالوراده. هذا ابو بكر الثاني هذا قرر في واحد النهار انه يخرج الى المحيط الاطلسي في رحله استكشافيه، وعين منسى موسى في بلاصتو في الحكم. لكن هذا ابو بكر هذا تجلى في البحر وما رجعش بمره، ومن تماك تعين منسى موسى امبراطورا على مالي. ورغم ان منسى موسى واحد من بين اشهر زعماء افريقيا في القرون الوسطى، وواحد من بين اعظم زعماء امبراطورية مالي في التاريخ ديالها كله، وتعرف عليه العدل والسخاء والورع. ورغم المكانة ديالو المرموقة عسكريا واجتماعيا، الا ان الحاجة اللي كتخلي محور اي حديث هي انه كان اغنى رجل في تاريخ البشرية، لدرجة انه تلقب بالملك الذهبي، الى جانب بزاف ديال الالقاب الاخرى بحال سيد الملح والذهب، اسد مالي، والنمير الاسود. دابا ركزوا معايا الخوت، لاننا يلا دخلنا في صلب الموضوع، ويلا دخلنا للمعقول والارقام القياسيه. حسب موقع سيليبريتي نيتورك، الموقع المعني باخبار الاغنياء والثروات ديالهم، قام دراسه حول اغنى 25 شخص على مر التاريخ، بناء على المعلومات التاريخية والاقتصادية وحسابات معدل التضخم على مر الزمن. كيتصدر منسى موسى القائمة بثروة قدرها الموقع ب 400 مليار دولار أمريكي بأسعار اليوم. بهذا الشيء هذا كتفوق على عائلة روتشيلد اللي كتعتبر أغنى عائلة كاينة في الوقت الحالي. وكاينين بعض الخبراء والاقتصاديين تيقولوا بأن ثروة منسى موسى لا يمكن حصرها في رقم، يعني من الاخر ما عندهاش بدايه ولا نهايه، يعني من الاخر ما عندهاش بدايه ولا نهايه. امبراطوريه مالي في عهد موسى كان فيها تقريبا نص ديال الذهب اللي موجود في العالم في الوقت الحالي، وكان كامله ديال منسى موسى. والتعرف على مدينه تومبوكتو اكبر مدن مالي بعاصمه الذهب. ورغم ان منسى موسى وسع الدولة ديالو وضم غينيا الغنية بمناجم الذهب، إلا أن التجارة هي كانت من أهم مصادر الثروة مالي.
خصوصا تجارة الملح. اي ديك الساشي اللي كنشريو حنا بدرهم، كانوا التجار كيجيو ليها من كل انحاء العالم باش يشريوها من مالي مقابل الذهب وزنا بوزن. اي سطر عليها وزنا بوزن، بما انني كنبيع لك كيلو ديال الملح كشريها مني بكيلو ديال الذهب. اخبار الثروه الطائره ديال منسى موسى كانت كتدور على العالم كله عن طريق القوافل اللي كانت كدوز من مالي، ولكن هذه الاخبار هذه تحولت لعرض حقيقي امام كل الناس وفي كل البلاد. ملي قرر موسى سنه 1324 انه يخرج بقافله ضخمه لاداء فريضه الحج. هذه الرحله هذه دامت سنه كامله، قطع من خلالها 6000 كيلومتر، وهذه الرحله هذه كانت اشهر رحله حج على الاطلاق. وهذه الرحله هذه كانت استعراض حي ومبهر لثروه موسى. خرج معاه في هذه الرحله هذه اكثر من 60 الف واحد من الحاشيه ديالو، فيهم 12 الف من العبيد و500 جاريه و100 حموله من الذهب على 100 جمل، وكل حموله فيها تقريبا 150 كيلوغرام من الذهب. واللي كانوا معاه في القافله كانوا لابسين لباس مصنوع من الحرير الفارسي حتى العبيد منهم. وتقال على أنه وزع أطنان من الذهب على الأمراء والفقراء، وأنه أعطى هدية لسلطان مصر قوامها 5000 مثقال من الذهب، وكان كيعطي لأي واحد كتشوفو عينو على طول طريق الرحلة. وهذا الشيء تسبب من غير ما يقصد في أزمة اقتصادية دامت 10 سنوات في كل البلدان اللي داز فيها خصوصا مصر. وهذا الشيء طرا بسبب انهيار أسعار الذهب بكثرة كمية الذهب اللي غرق بها الأسواق. الخبراء الاقتصاديين قدروا أنه نتيجة لانخفاض قيمة الذهب أدت رحلة موسى لخسائر اقتصادية قدرت بمليار ونص من دولار أمريكي في منطقة الشرق الأوسط. تقال أن منسى موسى أنفق أكثر من 20 ألف قطعة من الذهب. ورغم أن الثراء الفاحش للحكام كيرتبط دائما بالفساد وبتدهور أحوال البلاد، إلا أن هذه ما كانش حالة مالي في عهد منسى موسى اللي تعرف بالصلاح وبالأخلاق الحسنة. هذا الشيء غير إجادته للغة العربية اللي سمحت ليه بإقامة علاقات مع مصر والمغرب. وقال عليه ابن خلدون أنه رجل صالح وملك عظيم وله في العدل أخبار تؤثر عليه. رجع منسى موسى من رحلة الحج بعد ما انفق كل الذهب اللي داه معه، وبدل الذهب حمل الجمال الكتب القيمة والحرفيين والمهندسين. كان الهدف ديالو هو إطراء الحياة العلمية والدينية والثقافية في مالي، وبنى مدارس ومكتبات ومساجد باقي كاينة لحد الآن. ومن بين الناس اللي جابهم معاه هو المهندس إسحاق اللي قدم تقنيات البناء المتطورة في مالي، وصمم عدد كبير من المباني بما فيها قصر منسى موسى الجديد اللي سماه ماداكو، والمسجد الكبير لتومبكتو اللي باقي كاين لحد الساعة بالرغم من أنه مبني بالطوب اللبن. وتعرف على موسى تشجيعه لتعلم الفنون والهندسة المعمارية وتمويله للأدباء باش يتفرغوا بالكتابة. وفي وقت قصير جدا تحولت مدينة تومبكتو في مالي إلى عاصمة للثقافة والعلم في إفريقيا، بجانب كونها مركز لتجارة الملح والذهب وتعليم ونشر الإسلام. وتحول جامع سانكوري إلى جامعة متكاملة تجي لها الطلاب من كل أنحاء العالم. شهدت فترة حكم الملك منسى موسى اكتشاف أمريكا، حيث قال بأن مملكة المنديكان صفتات أسطولين بحريين قطع المحيط الأطلسي في رحلة استكشافية سبقات كريستوفر كولومبوس بأكثر من قرنين من الزمن، يعني أكثر من 200 سنة. توفي الملك منسى موسى سنة 1337 ميلادية، وخلفه في الحكم ابنه منسى مقان. في أواخر القرن 14 ترسمت صورة لمنسى موسى في الأطلس الكتالوني، وهو أطلس مهم ومورد جغرافي للناس اللي تدرسوا تاريخ أوروبا في العصور الوسطى. الصورة جات على هيئة ملك جالس على العرش وفي قلب القارة الإفريقية، شاد صولجة من الذهب وعلى راسه وفي يده قطعة
كبيرة من الذهب الخالص. وكتعتقد بشكل كبير أن هذه الصورة بالضبط اللي لهمت المغامرين الأوروبيين وشجعتهم على غزو القارة الإفريقية طمعا في الذهب، وأنهم اكتشفوا أن المورد المهم والمصدر المهم للثروة بعد الذهب هو تجارة العبيد، واللي حرمت إفريقيا منطقتها البشرية لقرون متواصلة. هذا الشيء اللي كاين. نتمنى انني نفيدكم حول هذه الشخصيه هذه ونعرفكم على هذه الشخصيه هذه ولو بابسط الحوايج. واحد الشخصيه اللي حطمت كل الارقام، شخصيه واعره بزاف وموضوع شيق فيه بزاف ما يتقال. قلب عليه، كاين ويكيبيديا، كاين بزاف ديال الصفحات اللي يهضروا عليه سواء في الفيسبوك ولا في الانستغرام ولا في كل مواقع التواصل الاجتماعي. هذا الشيء اللي كاين. الا كنت اول مره كتشوف فيديو من الفيديوهات ديالي تهبط لتحت تلقى واحد البوطونه حمراء تكليك عليه تيبان لك واحد الجرس تكليك عليه حتى هو باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. هذا الشيء اللي كاين. نتلاقاو فيديو جديد وفكره جديده وموضوع جديد. راكم تما. السلام عليكم.